مطر مطر يسقي الزرع والشجر. يوسف ولد نشيط يحب مساعدة والده في الاعتناء بحديقة المنزل، فدائما في نهاية الأسبوع يساعد يوسف والده في زراعة النباتات والاعتناء بها. يا سلام يا بابا، أحب زراعة النباتات وأحب الاعتناء بها. يجب أن نحافظ على النباتات. بالفعل يا عزيزي، يجب أن نحافظ على النباتات. وذات يوم قرر يوسف أن يقوم بزراعة بذور نبتة الحمص، لذلك قام يوسف بحفر حفرة ووضع الحبوب بداخلها ثم طمرها بالتراب. ازرع زهرا، ازرع شجرا، ازرع زهرا، ازرع شجرا، اجعل دنياك خضراء، اجعل دنياك خضراء. وفي أحد أيام فصل الخريف نظر يوسف من الشباك فشاهد الأمطار تهطل بغزارة، فقال يوسف: يا ويلي يا ويلي، المطر يهطل بغزارة، ماذا سيحدث للحبوب؟ يا ويلي. أسرع يوسف إلى والده وقال: بابا بابا، المطر يهطل بغزارة، ما الذي سيحدث للبذور؟ فأجابه والده: لا تقلق يا يوسف، عندما يتوقف هطول المطر سوف نخرج للإطمئنان على البذور. وبعد عدة أيام خرج يوسف لتفقد البذور مع والديه، إلا أنه لم يجدها، ووجد مكانها نباتات صغيرة ذات سويق صغير. ازرع ازرع لا تقطع، اغرس حبا شجرا يطلع، لا